لا تنسوا الاشتراك والإعجاب بالفيديو. نهائي تاريخي بين مانشستر يونايتد والبلوز تشيلسي في إطار كأس إنجلترا لكرة القدم، في يوم الأمير هاري، في يوم احتفالات الزواج الملكي هنا في إنجلترا وبريطانيا. على الوجه الأكمل والأشمل تنطلق مباراة الكرة، فالريدز ليفربول والسيتيزن مانشستر سيتي أدار نهائي كأس رابطة المحترفين، وقبلها في 2014 أعمال بين السيتي مانشستر الشمال. كرة خطيرة والحارس ترجع الكرة عن طريق أماكن اليونايتد، يمشي مانشستر بشكل أفضل. العرضية وين كان لوكاكو، يخرج جيرو من الأوفسايد، يمشي يدان أزاريول بدان وجول. جيرو كان قريب من هز الشباك لو تابع كرة البلجيكي ايدن هازارد، بالون دور بلجيكا 2017، 69 هدف بالفانيلا الزرقاء. يمشي لاعب السابق للمتروبول، يمشي راشفورد ولد النادي، حط الكرة عرضية خطيرة والدفاع ترجع انجليزي بريطاني واحد في التشكيلة اسمه جاري كاهيل. الباقي الكل موجود، لا خوف على البلوز. كبير ستانفورد عنده شانس، اما ضربة جزاء. ماذا يقول الحكم؟ مش ممكن باكايوكو. اوه ميكايل اوليفير عنده الحق ولا ما عندوش؟ عنده الحق ولا ما عندوش؟ 40 فريق سبق وحقق وعسل كاس الابطال، كاس الافي كاب يا الساده. هنا مطالبه بضربه جزاء، واحده من هنا واحده من هناك. الاولى فيها شك كبير انها صحيحه لتشيلسي. الرياضه مع كل عام مثل عشاق التنس بين رولان جاروس ويمبلدون. عند ازار، ادن ازار جول. اوه ضربه جزاء بينالتي للبلوز. الفيل لم يتمكن من مجاراة الغزال، الفيل لم يكن في سرعة الغزال. ادن ازار يدخل مثل 2016. ممكن مانشستر يقلب خاسر، يمشي حاطة جول بالانجلش ونحن في بلاد الانجليز. هو جول بالالمانية تور، بالفرنسية بوت، بالايطالية ريتي، بالعربية الضاد هدف، وبتونسية بونتو 1-0. ايدن هازارد دخية تلوح في اليمين، حتى له هو في اليسار. الرجال هنا في قلعة ويمبلي لم تنتهي بعد. مباراة مثيرة بالسير أليكس فيرغسون، يرجع بوجبا، يمشي توريفيل، بوجبا يقاتل والحكم موجود والفاول موجود واليونايتد مجروح، ولكن 4 مرات فقط غابت الأهداف في نهاية أقدم مسابقات الكرة، ولكن كرات في الشباك واحدة بلاش تشيلسي. التعادل ممكن، الفصل يمر فيها سانشيز، حط الكرة هي عادل، وكرة خطيرة جدا على تشيلسي. فرصة، محاولة جريئة، يتجرأ بوجبا، الاسمراني يرفض الانكسار، لكن يمشي بالكرة. ماتيتش حط كرة، لينغارد يمشي إلى تشيلسي ليفربول، 8 سبيرز توتنهام، 12 اليونايتد، و13 تبدأ طريق الآن يا بوجبا. 12 يونايتد و13 أرسنال. ويست برام، السيتي، ايفرتون، بلاك بيرن عندهم 6. نيو عاسفورتي، صحيحة ولا كذابة؟ ترجع الكرة عن طريق سانشيز والكرة في الدفاع، ترجع الكرة عن طريق باكايوكو وخطأ لتشيلسي. هذه ردة فعل البلوز. تشيلسي نساء آلام وجراح الموسم. ماركوس الونسو، فابريغاس، يمشي فابريغاس، تضرب في الجدار، يضرب بالراس، يمشي خطيرة والحارس لا خوف ودخية. يمشي ورا فابريغاس، يمشي السيسك، حط الكرة على القائم الثاني خطيرة، ترجع الكرة ملعبة طويلة لمن الأفضلية بالراس، يمشي ماركوس. شوف تواجد ماركوس. سوى يونايتد على فكرة آخر 4 مواجهات في الافي كاب ما ربحش مانشستر، والراسية جول. ضاع التعادل يا فيل، ضيع جونز الثار من تشيلسي. قلت تاريخيا ممكن باش يدخل باش يعذب تشيلسي. تمشي بالكرة خطيرة على القائم الثاني، عملية دفع واضحة. يمشي لينغارد، حط الكرة وركنية، الركنية الرابعة تقريب للمانشستر. الكاس ترفض الضغط على أعصاب الجماهير، لكن مانشستر عنده بوجبا، اضرب يا بوجبا جول. مش ممكن اللي سجل العام الماضي في تشيلسي قد يصبح اول لاعب يسجل بالوان. وينغارد لي اشلي فيكتور، اشلي عدى فما خطا فماش كلام. فيكتور يعاني، النيجيري تعب في الصراع مع سرعة وقوة وخف مانشستر. كرة فيها جول، تمشي كرة جول، برافو الحارس تيبو كورتوا.
حارس الرجال 2011 قادم من جانك باللغة هدف يمشي بالكرة أشلي يونغ خطيرة والكرة في ويمبلي من 5 متر و50 البلوز. كرة من سانشيز خطيرة يدخل فيها لينغارد خطيرة لينغارد والدفاع يضرب يتحط له الكرة يحطها شبكة ما زالت الشبكة حتى جول التعادل يرفض ومانشستر هايج مانشستر شايخ مانشستر يلعب مانشستر يتدلل مانشستر يسيطر بالتوه كبيرة في ويمبلي. تمشي كرة حلوة برشا هيا هذه لوكاكو يا بوجبا الفرنشمان حط الكرة للمان يضرب كرة جول لا كورنر الكرة بعيدة لبوجبا يضرب ماتيتش ولكن لا يسدد ولا يسجل. هي تصويبه بعيده. شوف مكان روميلو يعيط مكان الروميلو ينادي. شوف الكره لبوجبا الرومي عبر المانش جابها ازار حط كره خدم مخك حط الكره اشلي عدى فيكتور جابها للثاني جابها بوجبا الفرنسي الماكر تمشي كره براس حتى صعيبه جول الله أليكسيس سانشيز اوفسايد تسلل ضد أليكسيس سانشيز. هذا تصدي جوردن بانكس هكذا اوقف بانكس حارس ميكائيل أوليفير تسلل واضح. ما زالوا يحاولون يحاورون يحصلون لا ما حصلوا والو. ضربة مرمى يا داخية أو كورتوا عاد داخية نسيناه. الشوط الثاني وجود الدفاع عرضية خطيرة حلوة برشا ثانية يمشي راشفورد الثالثة لينغارد عدى لينغارد كورنر برافو جاوب دبرها اللي ما ينام الليل دبرها انت لا يا الثاني حتى الونسو مش ممكن ماذا قادر الونسو ما حبش يربح تشيلسي ما حبش يضمنها ما حبش يريح اعصاب جمهوره. علاش يا معذبني علاش يا اخرى ممكن في عينها حبيب اخر غيرك يا تشيلسي غيرك يا الازرق غيرك يا بلوز. ضرب الكره الرائع جاري كايل الانجليزي الوحيد حط الكره لينغارد عودها هيا جول مش ممكن يا ماركوس. لماذا تتمنعين على ماركوس لماذا ترفضين راشفورد لماذا لا تعدلين ويلعب الكره لوكاكو شوف الباس روميلو ترجع كرة جول. الحارس يتواجد مارسيال اسباسيال الفطلاء ترجع أليكسيس كلاكت نمبر 2 محاولة ثانية لوكاكو وبنية دقيقة العودة دقيقة الكامباك مانشستر كرة لوكاكو برافو ثانية ترجع الكرة مرة أخرى مانشستر يا الله ما شاء الله تبارك الله ولا حق. جوز يضرب مارسيال وركنية جديدة لا الحارس حتى ركنية قال لهم لا حتى ركنية